وسادني المنعتباي يا سيدي يا مصطفى يا خلفلاء لا خليك بالدعاء لا يعلى سيدلات بسلام لا هدى تشيخ يا دائم المدى هذا سلام بسلام الهدى ولا تزوق دائم المدى والذي يسعى الصفا ما هدى أن يدعني إليك بالنبى وتوبيك يا مصطفى يا سلهدى صلى عليك من تعجب الهدى هذا زراد ستضيق كل ما لا تزيد فرمدا مسلما مع الصلاة بجمع الآل وتعيد والمال يا سيدي يا مصطفى